يلا تعي بنتي، بوسي ايد ابوكي لشوف، الله يرضى عليكي. يلا يا بنتي. كوني واعية يا بنتي، وكوني صبورة، وإن شاء الله بتكون حياتك كلها حلوة وبتعيشي سعيدة. ماشي؟ يا رب ان شاء الله الف مبروك، ان شاء الله. أيوة. ربي أيوة. اي والله الله يسلمك. يا تسلم يا أحمد. اخي. يلا. لكن ليش ما عم ترقصوا؟ أيوة. يلا لشوف يا رجال، يلا يلا. ايه يلا ارقصوا وانبسطوا. اهلا وسهلا. شو يلا اختي تفضلي. ايوه. يلا شو أيوة. يلا. ايوه. يا عيني هالعرس شو حلو. اكثر. ايه لك يا عيني يا عيني. يلا يلا يا انبسطوا. عيني شو هالرقص حلو. هيك ها. يلا. أيوة. ايه. يلا تموكب منيح. يلا. يلا. وعلى القليل يلا يا أيوة. شباب، برافو. غيوم بنتي يلا امشي اخذك على غرفتك. ايوه برافو. عبال عندكم يا شباب، يلا. حماس. غيوم وين رايحة؟ اطلع العب يلا. على الغرفة. ايوه. يا عيني صرنا زمان ما دبكنا والله، هالدبكة يلا. بترد الروح. ايوه يا شباب. يا عيني يا عيني. ايوه ايوه ايوه. يلا. ايوه. يلا يا شباب، برافو. يا عيني عليك يا بيك. يلا. ايوه ايوه، انزل منيح، انزل منيح. ايوه. نط نط. ايوه حرك. ايوه. جميل، فوتوا لا. يلا. لوين؟ عروستك سبقتك على الغرفة ولازم تروح وراها. يلا يلا روح، يلا. يا شباب العريس رايح، خلينا نلحقه. لك شو بكن؟ شو عم تعملوا انتو؟ هي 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 هي. ايوه هي هي. امي شو هاد؟ خير؟ ليش صاروا رفقاتي يضربوني على ظهري؟ شو بهن جنوا يعني؟ جميل، اسمعني منيح يا ابني. قولي لي يا امي. العروس عم تستناك. غيوم جوا؟ الله يحمي لي اياك يا ابني. ليك ابني، من اليوم انت رح تنام جنب غيوم، بتعرف مو هيك؟ من اليوم رح تصيروا تناموا سوا ورح تصحوا كل يوم سوا. يلا روح. يا رب تكون مع ابني اليوم. لاي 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 لاو ناي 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 نو ناي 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 ناي. رميت بنتك بحضن ولد ولسه إلك نفس ترقص؟ ايه ارقص لقلك ارقص، برافو. طبعا برقص، ليش لا؟ لك أنا اليوم صرت نسيبه لعبد القدير وبنتي كنتو. على دلعونا على دلعونا، راحوا الحبايب ما ودعونا. يلا تعي ارقصي معي. اتركني بعد، عطيت بنتك لولد عمره 14 سنة يا ظالم. ليك لا تخليني هلا اضربك، اذا لحتك كف واحد بتدوخي. عن جد؟ استرجي. وليك خرسي نلي، يلا روحي من وشي يقطع عمرك، والله مرة تانية رح اكسر رجليكي، فهمتي؟ الي. أمي. أنا ماني أمك، أنا مرتك. تعي شوفي، تعي تعي. شو عم تساوي؟ قربي شوفي، مسكت هالدبانة، هلا بتموت لأنه حبست عنها الهوا. استني شوي وشوفي شو بيصير. وليش هيك عملتي؟ مو حرام عليك تموتها؟ ايه وهي دبانة. هي دبانة عندها روح، والله رح يحاسبك عليها. يحاسبني عليها؟ ايه بيحاسبك ولو حشرة، الله ما بيرضى تأذي روح. لمشاهدة المزيد من الحلقات لا تنسى الاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الجرس.